في الأربعينيات من القرن العشرين لم يكن الوضع المعيشي للأمريكيين جيدا بسبب الحرب العالمية الثانية، ورغم أن الولايات المتحدة شهدت طفرة اقتصادية بعد انتهاء الحرب، إلا أن نتائج هذه الطفرة لم تنعكس على جميع الأمريكيين، وبقي الوضع المعيشي سيئا للكثيرين منهم. أحد الذين عانوا من هذا الوضع شخص يدعى ري شاليفو، الذي كان يعمل كسائق شاحنة، ولكنه ولسوء الحظ طرد من عمله. لم يكن بمقدور ري أن يطعم أطفاله الأربعة وزوجته، ولم يكن بمقدوره أيضا دفع أجرة المنزل، لذا كانت العائلة مهددة في أي لحظة بالطرد والبقاء بلا مأوى. لذلك قرر ري وزوجته لوسيل أن يبيعوا أطفالهم. في 5 أغسطس عام 1948 نشرت صحيفة ديفيد ماسنجر أوف فالباريزو صورة للسيدة لوسيل شاليفو تعرض أطفالها الأربعة للبيع على درج مدخل منزلها في مدينة شيكاغو. في هذه الصورة المأساوية تظهر الأم وهي تغطي وجهها عن عدسة الصحفي خجلا مما تقوم به، ويظهر أطفالها الأربعة على درج مدخل المنزل. في الأعلى لانا التي كانت تبلغ من العمر 6 سنوات، إلى جانبها أختها ريان ذات ال5 سنوات، في الأسفل ميلتون ذو ال4 سنوات، وإلى جانبه أخته الصغرى سو إيلين، وإلى جانبهم جميعا تظهر لافتة مكتوب عليها 4 أطفال للبيع للاستفسار في الداخل. خلال عامين من التقاط هذه الصورة قامت لوسيل ببيع أطفالها الأربعة، إضافة إلى طفلها الخامس ديفيد الذي كان في رحمها عند التقاط الصورة. تم بيع 2 من الأطفال ريان وميلتون للمزارع جون زويتمان وزوجته روث مقابل $2 فقط. أخذ المزارع وزوجته الطفلين إلى مزرعتهما وأجبراهما على العمل الشاق يوميا لساعات طويلة، وكانا يربطانهما ليلا في الحظيرة. يقول ميلتون: كنا نستخدم سكين الذرة لإبعاد الجرذان عنا في الحظيرة، وكان والدي الجديد جون زويتمان يناديني بالعبد. سألته ذات مرة: لماذا كل هذه القسوة؟ فقال لي: إذا بقيت خائفا فسوف تنفذ ما آمرك به. لاحقا عندما أصبح ميلتون شابا مثل أمام القضاء لأنه تشاجر مع أحد رجال الشرطة ودفعه إلى جذع شجرة. اعتبره القاضي خطرا على المجتمع، وتم تخييره بين الذهاب إلى مصحة للأمراض العقلية أو إلى الإصلاحية. وبسبب القصص المروعة التي كانت تشتهر بها الإصلاحيات في ذلك الوقت، اختار ميلتون الذهاب إلى مشفى الأمراض العقلية، وهناك اكتشف الأطباء أن سبب نوبات الغضب لديه هو الفصام أو الشيزوفرينيا. عولج ميلتون وأطلق سراحه عام 1967. لم يكن وضع ريان أفضل حالا من أخيها، فقد تم اختطافها عندما أصبحت في 17 من عمرها، وتم اغتصابها، ولسوء الحظ حملت بطفل نتيجة للاغتصاب، فأرسلت للعيش في مركز للأمهات الغير متزوجات. بعد ولادتها أخذ الطفل منها وتم عرضه للتبني. في هذه المرحلة تركت ريان مزرعة زويتمان ولم تلتفت للوراء. أما الطفل الأصغر ديفيد الذي كان في رحم أمه عندما التقطت الصورة، فقد أعطته أمه لعائلة مكدانيال قبل أن يتجاوز 2 من عمره. أخذ هيري مكدانيال وزوجته لويلا الطفل من والديه بحالة يرثى لها، فقد كانت آثار عض بق الفراش تملأ جسده الصغير. تبنت العائلة ديفيد بشكل قانوني لأنهم لم يرزقوا بالأطفال، وعاملوه معاملة حسنة، وربوه منذ الصغر على القيم والأخلاق الحميدة. وكان منزل ديفيد الجديد قريبا من مزرعة زويتمان، لذا كان يركب حصانه أو دراجته ليزور إخوته ميلتون وريان من وقت لآخر. يقول ديفيد: لقد كان إخوتي يعاملون معاملة سيئة جدا، كنت أراهم مربوطين في الحظيرة كلما ذهبت لزيارتهم. وعلى الرغم من أن ديفيد كان يعيش حياة جميلة مع عائلته الجديدة، إلا أنه كان متمردا، فترك عائلة مكدانيال عندما أصبح عمره 16 عاما، والتحق بالجيش الأمريكي، وهناك بقي 20 عاما، وترك الجيش في سن 36
ومنذ ذلك الوقت يعمل ديفيد في واشنطن سائقا لسيارة شحن. أما السيدة لوسيل فقد انفصلت عن زوجها ري بعد أن باعوا أطفالهم ال5، وتزوجت مرة أخرى وأنجبت 4 بنات. التقت لوسيل بابنها الأصغر ديفيد مرة واحدة عندما كان يافعا. يقول ديفيد: في اللحظة الأولى التي رأتني فيها أمي قالت لي أنني أشبه والدي كثيرا، ولكنها لم تقدم أي اعتذار. لقد سئمت من كل أطفالها وباعتهم وتزوجت رجلا آخر وأنجبت 4 بنات أخريات. لقد احتفظت بهم لكنها لم تحتفظ بنا. وأضاف: نحن جميعا بشر، نحن جميعا نخطئ. ربما كان كل تفكيرها محصورا في إنقاذ أطفالها من الموت جوعا. اجتمعت لوسيل بابنها ميلتون أيضا بعد خروجه من مشفى الأمراض العقلية ب3 سنوات. عاش معها لمدة شهر، ولكنها طردته خارج المنزل بعد أن تشاجر مع زوجها، وتسببت هذه المشاجرة في اعتقال الأخير. رغم أن الحياة فرقت الأخوة، إلا أن وسائل التواصل الاجتماعي جمعتهم مرة أخرى. عام 2013 اجتمعت ريان بأختها الصغرى سو إيلين التي تم تبنيها من قبل عائلة تدعى جونسون. كانت سو إيلين تعاني من مرض في الرئة وتوفيت في العام نفسه. في مقابلة صحفية قبل وفاتها بعدة أيام، لم تكن سو إيلين قادرة على الكلام بسبب مرضها، لذلك كانت تكتب الإجابات على ورقة. عند سؤالها عن لقائها مع أختها ريان كتبت: إنها رائعة، أنا أحبها. في نفس المقابلة كتبت رأيها في أمها لوسيل: هذه المرأة يجب أن تحترق في الجحيم. أما أختهم الكبرى لانا فاستطاعوا أن يتواصلوا مع عائلتها، وعلموا منهم أنها توفيت عام 1998 بسبب السرطان.